كون انا من بابل فهو كان حلم الي انه اغني بهاي مدينتي، المدينة التراثية، المدينة العريقه. اي احد من بابل من يروح يسافر برا راح يفتخر انه يقول انا من بابل.